تحية طيبة لكم متابعي قناة اخبار الطلاب. قبل لا نبلش بهذا الفيديو، خلي لايك لهذا الفيديو حتى توصل اكثر عدد من الطلاب، وايضا اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس حتى توصلكم الاخبار التربوية والعاجلة اول باول. طلابنا الاعزاء، راح نجاوب على اغلب اسئلتكم، واللي اكثر الاسئلة اللي جاي تتكرر، مع العلم اجابات واضحة ومعادة. الدور الثالث متى سيوافق عليه؟ غير معلوم، لكن ننتظر رد من وزير التربية في الايام القادمة. الدور الثالث بأمل؟ نعم، نتأمل خير ان شاء الله. الدور الثالث راح يكون لأي صف؟ للصفوف المنتهية إذا تمت الموافقة. هل يوجد دور ثالث السادس إعدادي؟ غير معلوم إلى الآن، لكن من الممكن. متى موعد الدوام؟ يوم 29 من هذا الشهر. هل راح يتغير الموعد؟ من الممكن، لكن ليس أكيد، لأن هذا يعتمد على موقف الوبائي. متى يعلنون عن مواد التقليص؟ حسب آخر كلام للتربية هذا الأسبوع، من الممكن اليوم أو باكر أو الأسبوع القادم. هل مادة الإسلامية انحذفت لجميع المراحل؟ لا. هل فرع الأحيائي والتطبيقي لغوا؟ نعم، في عام 2022 راح يبدي اللغي. كم يوم راح يكون الدوام لجميع المراحل؟ يوم واحد فقط، حسب آخر قرار اعتمدته وزارة التربية. ولهنا وصلنا نهاية الفيديو، أتمنى جاوبنا على أغلب أسئلتكم المتكررة. شكرا لكم على حسن المشاهدة وإلى اللقاء.